فات فشار. فشار يعني سينما. بس ايه دخل فشار في السينما؟ طب ليه دايما احنا بنشتري فشار واحنا داخلين نتفرج على فيلم جوه السينما؟ بس فين السينما؟ اما بتقعد قدام التلفزيون بيكون جواك شخصين بيتفرجوا. الشخص الاولاني ده ونسميه العقل الواعي، ده له وظائف وحاجات معينه بيركز فيها. الشخص التاني ده ونسميه العقل اللاواعي، ده وظائفه مختلفه تماما عن الشخص اللي قاعد هناك ده. الشخص ده وظيفته سهله جدا، ده بيفكر بحريه وبيكون افكار جديده طول ما هو قاعد بيتفرج قدام التلفزيون، وده مسؤول عن الحاجات اللي محتاجه منطق او حساب. يعني لو قلت لك 5 زائد 5 يساوي كام، انت هتستخدم عقلك الواعي علشان تطلع بنتيجه. لو قلت لك حرك ايدك، انت هتستخدم عقلك الواعي علشان تعمل الحركه دي. الشخص ده بقى ده المعلم، ده ما بيعرفش يطلع بره الاطار اللي بيتبرمج عليه من زمان. ده مسؤول عن الذكريات، ده مسؤول عن الحاجات اللا اراديه اللي انت بتعملها، زي المشاعر، زي دقات القلب، زي التنفس اللي انت بتعمله وانت نايم. ده الشخص ده هو المسؤول عن الحاجات دي كلها، وده بيشتغل بدون علم او سيطره من الشخص ده. من 95% ل 99% من قراراتنا وتصرفاتنا وسلوكياتنا وانفعالاتنا وعواطفنا واحاسيسنا ومشاعرنا بتعتمد بشكل اساسي على عقلك اللاواعي. طب ازاي اعرف ابرمج عقلي اللاواعي؟ حاجه واحده بس اقدر ابرمج بيها عقلي اللاواعي، وهي التكرار. لما تقعد قدام التلفزيون وتتفرج على فيلم، انت بتستسلم بشكل تام لاي كلمه تتقال او اي صوت تسمعه، واي حاجه تتقال وتشوفها حتى لو ما استوعبتهاش في لحظتها، عقلك اللاواعي هيخزنها. والعناصر اللي بتكون الفيلم هي اللي بتساعد في تكوين الصوره في عقلك اللاواعي، زي زاويه الكاميرا والالوان، الديكور، الصوت، كل دول بيكونوا صوره واحده عشان يوصل لك معلومه ويزرع جواك فكره من غير ما تحس. فرحت فشار. ليه الفشار دايما متعلق معانا بالسينما؟ وليه دايما بنقف طابور طويل قبل ما نخش نشوف الفيلم ونشتري فشار؟ الحقيقه لما السينما بدات حاولوا يروجوا لفكره الفشار، لكن الفكره فشلت. محلات كانت فاتحه بره لكن ما حدش كان بيشتري، لكن هم بداوا يروجوا للفشار بطريقه ذكيه جدا جوه الفيلم. خدتوا بالكم؟ بدأوا يحطوا فريم صغير جدا مكتوب فيه ايت بوب كورن. المحلات بره فاتحه، داخل السينما شامم الريحه وبيقولوا لك جوه ايت بوب كورن. ايت بوب كورن مع تكرارها مره واثنين وثلاثه وفيلم واثنين وثلاثه عقلنا اتبرمج. فشار يعني سينما. شخصين قاعدين معاك بيتفرجوا. الشخص الاول تاني شخصين اسمها متبرمج. التكرار. متبرمج. حلو كانت حلوه. متبرمج. متبرمج. المحلات واقفه فاتحه بره في السينما وكده، لكن يطلع بره الاطار اللي اتبرمج عليه قبل كده. حلو الكلام ده؟ ماشي ان شاء الله اخر مره.